بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على خاتم النبيين. إذن كما قلنا بعد تعرفنا على النشاط التعلمي الأول والنشاط التعلمي الثاني، يعني les activités les activités documentaires première et deuxième. إذن في هذه الصفحة هناك l'essentiel du cours. l'essentiel du cours بمعنى يعني يعني ما الإسونسيال، يعني الأساسيات، أساسيات الدرس. إذن هذه هي المعلومات التي أنتم ملزمون بمعرفتها. إذن في هذه الصفحة تجدون المعلومات الأساسية، يعني ليسونسيال، المعلومات الأساسية التي استخلصناها من الأنشطة، يعني استخلصناها من ليزاكتيفيتي، والتي على أساسها سوف نقوم الإجابة على هذا التمارين التقويم. جو ميفالوي يعني أقوم نفسي، و جو مونترين يعني أتدرب، و أيضا أتدرب، ثم جابروفوندي يعني أتعمق. إذا كما قلنا يعني ليسونسيال دي كور يعني هو أساس الدرس، يعني يجب أن يحفظ. يعني في كل تمارين، يعني انطلاقا من ليسونسيال دي كور سوف تقومون بالإجابة. إذا les principales couches atmosphère et le rôle de la couche d'ozone. Les principales couche de l'atmosphère، يعني طبقات الغلاف الجوي، les principales يعني الطبقات الأساسية للغلاف الجوي. et le rôle de la couche de la zone يعني دور يعني طبقة الأوزون، يعني الطبقات الأساسية للغلاف الجوي، و يعني دور طبقة الأوزون. إذا كما تلاحظون، كما نفس يعني الصورة التي كانت في النشاط الأول، يعني هي هذه تحفظونها، يجب أن تحفظونها. يعني لدينا تروبوسفير و ستراتوسفير والميزوسفير، ثم الترموسفير، وأخيرا الإكزوسفير. إذا la couche d'air entourant la Terre se nomme l'atmosphère. يعني لا كوش داغ يعني طبقة الهواء انتورون يعني محيطة لا تيغ الأرض. سونوم يعني تسمى، نومي يعني تسمية، تسمى سونوم لاتموسفير يعني الغلاف الجوي. Elle se divise en 5 couches. Elle se divise en 5 couches، يعني يعني هذه الاتموسفير on se divise بمعنى أنه يتقسم ديفيزي، يتقسم en 5 couches يعني ل5 طبقات. إذن كما رأينا la troposphère dans laquelle nous vivons، يعني la troposphère dans laquelle la troposphère والذي فيه نعيش vivons نعيش. إذا ترجمة لكوش يعني هي بالفرنسية، نقول ترابوسفير، ونقول ستراتوسفير، ونقول الميزوسفير، ونقول الترموسفير، واليونسفير، والإكزوسفير. إذا هذه هي طبقات يعني لكوش دو لاتموسفير. أيضا المعلومة الثانية، la température et la pression changent avec l'altitude. يعني درجة الحرارة ولا بريسيون، الضغط، شونج يعني يتغير، شونج يعني يتغيرون avec l'altitude، يتغيرون مع الارتفاع. الارتفاع. La troposphère contient 90%، يعني la troposphère الذي فيه نعيش. la troposphère contient يحتوي على 90% de la masse، يعني كتلة de la masse de l'air، يعني كتلة الهواء، de l'atmosphère يعني يحتوي على 90% من كتلة الهواء الغلاف الجوي. La couche d'ozone nous protège des rayons du soleil. يعني la couche d'ozone يعني طبقة الأوزون nous protège des rayons du soleil. يعني طبقة الأوزون nous protège يعني تحفظنا protéger يعني حفظ، تحفظنا يعني du rayon du soleil يعني من أشعة الشمس. السولي الشمس، أشعة الشمس les plus dangereux يعني الأكثر خطورة.
لي بلو الأكثر دونجغو خطورة. يعني شنو هما الأكثر خطورة؟ هما لي غايون ألترا فيولي. لي غايون ألترا فيولي يعني الأشعة فوق البنفسجية يرمز لهم ب UV ألترا فيولي. ثم المعلومة الأخيرة لا بريسيون اتموسفيريك au niveau de la mer، يعني الضغط الجوي يعني فوق سطح البحر. فو او موين يعني يكون في المتوسط 1013 هكتوبار، يعني يكون 1013 هكتوبار. et elle diminue avec l'altitude، يعني ينقص يعني عبر بالارتفاع. يعني كلما ارتفعنا عن سطح الأرض كلما نقص الضغط الجوي. لماذا؟ لأنه كتلة الهواء تنقص. إذن كانت هذه المعلومات من النشاط الأول، ثم ننتقل إلى المعلومات من النشاط الثاني. Le mouvement de l'air dans l'atmosphère، formation du vent. le mouvement يعني حركة الهواء في الاتموسفير في الغلاف الجوي. formation du vent يعني تكون الرياح. إذن أولا les rayons du soleil chauffant l'air de la surface de la terre، يعني أشعة الشمس. les rayons du soleil يعني أشعة الشمس chauffant تسخن l'air، تسخن الهواء de la surface de la terre، تسخن الهواء على سطح surface يعني سطح، على سطح الأرض، تسخن الهواء على سطح الأرض. ثانيا l'air chaud الهواء الساخن. s'élève très haut يعني الهواء الساخن، يعني كما لاحظنا مع يعني تجربة المروحة الورقية. l'air chaud يعني الهواء الساخن يرتفع très haut. s'élève très haut يعني يرتفع جد عاليا، أو عاليا dans le ciel يعني يرتفع جد عاليا في السماء. أو il refroidit de nouveau يرتفع عاليا في السماء لكي يبرد من جديد. يعني refroidit يعني يبرد de nouveau يعني من جديد. هذه ثانيا. ثالثا dans le ciel à très haute altitude يعني في السماء à très haute altitude يعني في علو شاهق. à très haute يعني علو شاهق، في علو شائق. l'air froid يعني الهواء البارد commence à se diriger vers la mer. الهواء البارد يتجه يبدأ في الاتجاه نحو البحر. يعني commence يبدأ diriger في الاتجاه vers نحو la mer البحر. إذن يتجه نحو البحر. ثم رابعا l'air froid descend vers la mer et presse l'air. إذن الهواء البارد descend ينزل نحو البحر، ينزل يعني يهبط إلى البحر. et presse l'air يضغط الهواء. يعني عندما ينزل إلى البحر فهو يقوم بضغط الهواء، ثم تتكرر الدائرة بحيث أنه le rayon du soleil chauffant l'air de la surface de la terre، ويعني الدائرة تتكرر وبالتالي الرياح تدور دائما. كما قلنا يعني الهواء الموجود في سطح الأرض يتم تسخينه بالشمس، ثم يرتفع إلى السماء، يعني ثم يتجه نحو المنطقة الباردة يعني البحر، يتجه نحو البحر، ثم يضغط الهواء الموجود يعني يصل إلى سطح الأرض، ثم يسخن، ثم يعني وهكذا، يعني في دائرة لا تنتهي. نعم. إذن المعلومات أيضا الأخرى يعني كما هو واضح. le mouvement de l'air يعني حركة الهواء est due aux variations de la pression. يعني le mouvement de l'air يعني حركة الهواء est due يعني هي بسبب aux variations يعني تغيرات de la pression، تغيرات الضغط. le vent est un déplacement de masse d'air. le vent يعني الرياح هي حركة
الكتل الهوائية. يعني الهواء هو يعني الرياح، لو فون الرياح، اي هي ان ديبلاسمون يعني حركة دي ماس داير يعني حركة الكتل الهوائية. l'air chaud الهواء الساخن بلو ليجير يعني الهواء الساخن يعني أكثر خفة يعني بلو ليجي أكثر خفة كو l'air froid يعني هو أكثر خفة من الهواء البارد. s'élève en créant au sol une zone de faible pression. يعني الهواء الساخن est plus léger que le يعني الهواء الساخن يرتفع ويكون يعني كريون يكون au sol يكون في سطح الأرض une zone de faible pression يكون سطح الأرض منطقة للضغط المنخفض depression. منطقة للضغط المنخفض تسمى depression. inversement يعني وبالعكس بالعكس l'air froid descend يعني الهواء البارد descend ينزل en provoquant يعني يتسبب une zone de haute pression يتسبب في يعني منطقة للضغط العالي anticyclone. إذا المعلومة أيضا الأخرى الثالثة لا كارت ميتيورولوجيك يعني الخريطة يعني خريطة يعني أحوال الجوية permet يعني تمكن de décrire la situation météorologique. يعني الخريطة هي تمكن من تحديد ديكرير يعني تحديد أو تعريف لا سيتياسيون ميتيورولوجيك يعني الوضعية يعني الجوية وضعية الجو اكتويل يعني الحالية الوضعية الحالية او بريفو يعني أو بريفو يعني أو المنتظرة دون ريجيون أو المنتظرة أو المتوقعة دون ريجيون يعني لمنطقة ما. Sur la carte météorologique, les courbes sont joints, les points de même pression s'appellent isobars. Sur la carte météorologique يعني على خريطة الطقس خريطة الأحوال الجوية لي كورب يعني كما قلنا لي كورب هما الخطوط كي جوان الخطوط الملتصقة كي جوان لي بوان دو ميم بريسيون. الخطوط الملتصقة يعني تجمع النقط التي لها نفس الضغط ميم بريسيون يعني نفس الضغط سابيل إيزوبار يعني سابيل إيزوبار تسمى إيزوبار. بلوس سي ايزوبار يعني كل ما كانت هاد لي ايزوبار سون غابروشي قريبة غابروشي يعني قريبة بلو لو فون سوفل فور يعني كل ما كانت هاد لي ايزوبار قريبة كل ما كانت الرياح يعني تجري بسرعة. إذا كانت هذه هي المعلومات الأساسية ليسونسيال دي كور يعني كانت هذه المعلومات الأساسية من هذا الدرس. ننتقل الآن إلى جو ميفالو يعني أقوم نفسي على شكل QCM يعني أسئلة متعددة الاختيارات. Je vérifie mes connaissances. Je vérifie, ça veut dire أتأكد من معلوماتي. أتأكد من معلوماتي. Pour chaque ligne du tableau, indiquez là où les bonnes réponses. يعني لكل سطر من هذا يعني من هذا الجدول indiquez là où les bonnes réponses يعني indiquez الجواب أو الأجوبة الصحيحة. إذا لا بروميير إينونسي يعني السؤال الأول أو لا المقولة الأولى أو المعطى الأول nous vivons dans يعني nous vivons dans la stratosphère l'exosphère la troposphère. إذا ما رأيكم nous vivons dans ماذا تعني vivons يعني نعيش في نحن نعيش في نحن نعيش في هل نعيش في ستراتوسفير أو ليكزوسفير أو تروبوسفير يعني وهي تنطق يعني تترجم بالعربية بنفس هذا الشكل. إذن تكلمنا سابقا عن هذا الموضوع. إذن
يعني أين نعيش نحن؟ أين نعيش نحن؟ هل عرفتم الجواب؟ أتمنى أن تكونوا قد عرفتم الجواب. يعني في يعني هذا هو الجواب الصحيح. الجواب الصحيح هو السي. إذن السؤال الثاني: la couche dans laquelle la température diminue jusqu'à moins 90 degrés est، يعني الطبقة التي تهبط فيها درجة الحرارة إلى ناقص 90 درجة، أي ما هي؟ هل هو لو thermosphère, le mésosphère, le stratosphère؟ إذن كما رأينا يعني درجة الحرارة تنزل إلى ناقص 90 درجة أين؟ في le mésosphère. le mésosphère. d'accord. alors الجواب الصحيح هو بي le mésosphère. الجواب الصحيح للسؤال 2 هو بي le mésosphère. ثالثا 90% de la masse de l'air est concentrée dans la troposphère, la mésosphère, la stratosphère. ماذا قلنا يعني قبل قليل؟ إذا 90% من لا ماس دو لير، يعني أكثر من 90% من الكتل الهوائية هي موجودة كونسونتري، يعني مركزة دون لا تروبوسفير. لا تروبوسفير. إذا الجواب الصحيح هو أ، لا تروبوسفير. رابعا l'unité de la pression atmosphérique est، l'unité يعني وحدة pression، وحدة pression الضغط atmosphérique الجوي A هي. إذا ما هي وحدة الضغط الجوي؟ هل هي HM أم هكتو باسكال أم هكتوغرام؟ الأولى في A هكتومتر أو هكتو باسكال أو هكتوغرام. إذا الجواب صحيح هو هكتو باسكال B. الجواب B. lorsque l'altitude augmente la pression، يعني السؤال هنا خامسا lorsque عندما الارتفاع l'altitude augmente، الارتفاع يرتفع، يعني الارتفاع يزداد. عندما الارتفاع يزداد la pression، ماذا يحصل للا pression؟ عندما يزداد الارتفاع الضغط، ماذا يحصل للضغط؟ هل augmente reste constante diminue؟ augmente يعني يرتفع، reste constante يعني يبقى ثابتا، diminue يعني diminue بمعنى أنه يقل، الضغط يقل أو ينزل. إذا الجواب الصحيح هو أنه عندما يرتفع يعني l'altitude augmente، عندما يعني العلو يزداد، يعني فلا بريسيون diminue يعني بمعنى أنها تقل، الضغط يقل. إذا الضغط يقل. إذا الجواب الصحيح هو سي، الضغط يقل لأن الكتل الهوائية تقل. سادسا la couche qui nous protège des rayons ultraviolets et la couche، إذا الطبقة التي nous protège، التي تحمينا des rayons يعني الأشعة ultraviolet، الأشعة فوق البنفسجية، هي la couche، هي طبقة ماذا؟ هل طبقة دأكسجين، طبقة دوزون، طبقة دازوت؟ إذا الجواب الصحيح هو، يعني ما رأيكم؟ الجواب الصحيح هو لاكوش دوزون. السؤال السابع une zone à haute pression، يعني منطقة لضغط عالي، هي une dépression، une anticyclone، un cyclone. إذن هي كما رأينا في الدرس هي anticyclone c'est une zone de haute pression. إذن ثامنا le vent est un mouvement de l'air vertical horizontal des zones à haute pression aux zones à basse pression. يعني le vent الرياح هي حركة mouvement، هي c'est un mouvement يعني حركة الهواء. الرياح هي حركة الهواء vertical horizontal، يعني vertical يعني ماذا تعني vertical؟ vertical يعني عمودية، vertical عمودية، horizontal يعني أفقية. إذا لا هي عمودية ولا هي أفقية، يعني حركة الهواء يعني تكون من دي زون à haute pression aux zones à basse pression، يعني من منطقة haute pression، يعني من منطقة مرتفعة الضغط إلى منطقة منخفضة الضغط. إذا كان هذا الجدول. لدينا أيضا تمرين آخر. Je vérifie mon savoir-faire.
يعني أتحقق من معلوماتي. Pour chaque ligne du tableau indiquer le contenu convenable. يعني بالنسبة لكل سطر من هذا التابلو، يعني من هذا يعني من هذا الجدول، indiquer les contenus convenables، يعني أشر إلى يعني المحتوى يعني المرافق أو الصحيح. تاسعا، يعني لينونسي التاسعة، si la flèche indique le mouvement du vent de la région A vers la région B, alors quoi? Donc عندنا un région A, et un région B. إذن le mouvement du vent, c'est de la région A vers la région B. D'accord? Vers la région B. Ça veut dire quoi au niveau de pression? Donc alors, l'énoncé A, la pression atmosphérique dans A est supérieure à celle de la région B. L'énoncé B, la pression atmosphérique dans la région A est inférieure à celle de B. C, la pression atmosphérique dans A est égale à celle de B. Donc, الجواب الصحيح هو A. الجواب الصحيح هو A. La pression atmosphérique dans la région A est supérieure à celle de la région B. يعني الضغط الجوي في المنطقة A أكبر من الضغط الجوي في المنطقة B. Voilà. عاشرا، la pression atmosphérique en A est 1020 هكتوباسكال. يعني الضغط الجوي في A هو 1020 هكتوباسكال. إذن أين هي A؟ إذن أين هي A في الخريطة؟ سوف نبحث عن A في الخريطة. ها هي A في الخريطة. إذن النقطة A في الخريطة، إذن نتبع يعني نتبع المخطط، نتبع الخط، سوف نجد 1020. Donc, dans A, 1020. Donc, la pression atmosphérique en A est 1020، يعني 1020 هكتوباسكال. يعني A صحيحة. بالنسبة الثانية B، la pression atmosphérique en A est 1012. خطأ. إذن الأخرى بالنسبة للنقطة C، la pression atmosphérique en C est 1024. إذن نبحث عن النقطة C. أين هي النقطة C؟ ها هي النقطة C. إذن النقطة C نتبع الخط، نجد أن النقطة C يعني هي خط 1012 وليس 1024. 1012. Donc C, c'est la pression atmosphérique 1012 وليس 1024. Donc الجواب الصحيح هو A. La pression atmosphérique en A est 1020. Voilà. أكتفي بهذا القدر وأتابع في العرض القادم. جو مونترين، يعني أتابع العرض القادم ما تبقى من شابتر 1 من الفصل الأول. شكرا على حسن تتبعكم، وإلى اللقاء في العرض المقبل.